السلام عليكم زبائننا الكرام. طبعا مثل ما تشوفون اليوم وصلتنا بضاعة جديدة كويتي، هاي قدامكم راح نفتحها. ان شاء الله تعجبكم، موديلات هواي، كله جديد، بضاعة جديدة مو بالة. عندنا قدامكم هذا موديل هذا الموديل قدامكم. عندنا هذا واحد من الموديلات كويتي، جرجيت انترنت كويتي، مثل ما تشوفون صناعة كويتية. عندنا هذا الموديل الثاني، موديلات مختلفة هواية، شغل اكو بيهن، كلها كويتي، قياسات كاملة تجي، جرجيت انترنت. سرايا كاملة تجينا، شغل بالايد، درة الخليج، النجف، قرية الغدير، شارع السنتر، مجاور مكتب عقارات الكفاءات، مجاور المذاق. مثل ما تشوفون هذا الشك، اكو ابيض واكو اسود، شغل بالايد وشغل هاينك. درة الخليج، النجف، قرية الغدير، شارع السنتر، مجاور مكتب عقارات الكفاءات، مجاور المذاق.